أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم.
شاء الله، أحسنت يا شيخ، اللهم بارك في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فيغفر لمن يشاء الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. ويعذب من يشاء والله على كل شيء وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. جميل. زد ما شاء الله. اللهم زد ما شاء الله. ما شاء الله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا नाराए तकबीर, अज़मत-ए कुरान, शान-ए कुरान, रिफ़अत-ए कुरान, अश-शेख नबील दराज साहब, पाक मिस्र दोस्ती, पाक मिस्र दोस्ती। ما شاء الله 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 لا يكلف الله نفسا إلا وسعها الله لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا اللهم بارك في عمرك اللهم بارك في عمرك جميل ما شاء الله جميل ما شاء الله زنداباد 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 ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا ما شاء الله اللهم بارك شيخنا ما شاء الله جيد ما شاء الله اللهم بارك في عمرك زنداباد زنداباد ما شاء الله ما شاء الله زنداباد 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 ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا
مولانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا فوق الجنة ما شاء الله فوق الجنة ما شاء الله أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله فوق الجنة ما شاء الله شيء جيد جيد ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها الله ما شاء الله والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها الله فخر مصر ما شاء الله ما شاء الله.